السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم. الفيديو ده من الفيديوهات المحببة الجميلة، وهو عن استحمام الحمام. زي ما حضراتكم شايفين، الحمام بيحب يستحمى، وده شيء ضروري. اللي ما يعرفوش كتير من المبتدئين في التربية. بعض الناس بيربي الحمام زي أي حاجة تانية، وما بيدهوش حقه في الاستحمام، ما يعرفش. لا، هو الحمام بيستحمى في الصيف وفي الشتاء، وده شيء ضروري وأساسي ومهم. طبعا لأن الاستحمام ده بينظف الحمام، بيحميه من الأمراض الناتجة عن التلوث، بينشطه، بيفكوا عنه في أيام الحر. فهو يعني معروفة فوائد الاستحمام لأي كائن. الحمام سبحان الله يعني زي البشر كده. الإنسان خصوصا المشعر بيعرق، والعرق ده بيأذيه بعد فترة، إنه لازم يستحمى عشان يتخلص منه، والمسام بتفتح، والنظافة. بالنسبة للحمام كذلك، جلده متغطي بالريش. طب الريش ده يعني حاجة ناشفة صعبة. سبحان الله، ازاي تبقى مغروزة في حاجة طرية اللي هو الجلد؟ ربنا بيكيف المسألة ديت بغدد بتفرز ما يشبه الزيت، هي اسمها غدد زيتية. الغدد ديت بتفرز مادة زيتية تلين الريش، فيبقى أمره جميل وطبيعي جدا بالنسبة للحمام، ولين وطبيعي، مفيش مشاكل. بس بعد فترة طبعا، يعني كل كام يوم كده الحمام محتاج ان هو يستحمى، عشان الزيت ده بيفسد، بيضايق الحمام، ممكن يجيب حشرات، يعني ممكن حتى يضايق الحمام في نفسيته. كل حاجة لها نفسية يا جماعة. أمثالكم كما ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز. فالحمام بيفهم، وأمة زي أمة النمل، أمة أي حيوان، أو أمة البشر. فده طائر ليه حياة مستقلة، بيحتاج إنه يستحمى في حياته ديت عشان يتخلص من الزيت ده اللي احنا ذكرناه. الكلام ده كنا درسناه في كلية الزراعة في قسم الدواجن، الله المستعان. قسم الدواجن طبعا ما يعنيش الفراخ فقط زي ما معظم الناس فاهمة. الدواجن تعني كل الحاجات اللي بتتربى: فراخ، بط، حمام، وز، وما شابه. دي كلها اسمها دواجن، حاجات بتستأنس للتربية والأكل، من ضمنها الحمام. فدرسنا مسألة الغدد الذاتية دي. انت لما تحمي الحمام او لما تسيبه يستحمى، يعني محدش بيحميه بايده، بعد ما يخلص بص على المية كده لما تروق وتركز، هتلاقي على وشها طبقة زيتية رقيقة بيضاء. هو ده هو ده الزيت اللي بتكلم عليه، طبقة زيتية فعلا. الزيت معروف طبعا بيعوم على وش المية، الزيت يبقى فوق المية ما يبقاش تحتها. فهي دي الطبقة اللي هتلاقيها طبقة يعني شمعية زيتية بيضاء رقيقة، دي اللي خارجة من الحمام. طبعا الحمام بعدها بيتبسط، هيفرز بقى في جسمه او في جلده زيت من جديد نظيف على نظف بقى. دي حاجة بتجلب له النشاط والحيوية والصحة. فمن هنا عرفنا يعني تفسير أهمية استحمام الحمام، وإن هو بيحبه ليه. طبعا الحمام بيستحمى صيف وشتاء. الناس ما تفكرش إن في الصيف بس، لا، في الصيف في الحر طبعا بيبقى كويس جدا، ويستحمى مرتين. هنتكلم عن عدد
دلوقتي بيستحمى كم مرة، لكن هو بيستحمى في الفصلين الصيف والشتاء. عشان تعرف برضو حب الحمام للاستحمام قد ايه، خصوصا في الشتاء برضو. بص على الحمام كده لما بيبقى يكون عندك حمام وفتحه يخرج، لما المطر بينزل بتلاقي الحمام بيحب يقعد تحت المطر. لما يكون عايز يستحمى بيقعد تحت المطر، يعني يبقى مش الدارة، يقعد كده ويفرد جناحه زي الشمسية، مش يغطي نفسه بها يعني زي الشمسية، لا بيفردها يعني جناحه بالكامل كده، ينام على جنب ويفرد الجناح التاني عشان يبقى السطح كله، سطح جسمه واكبر سطح من جناحه معرض لان المطر ينزل عليه ويغسله. وهو مبسوط كده، تلاقيه شويه وغير القعده، ينام على الجناح التاني اللي كان مفرود ويفرد الاولاني. سبحان الله، نفس القعده ديت بيعملها في الشمس برضه، لما يبقى في شمس ويبقى محتاج للتشميس يقعد كده ويفرد نفس الفرد. يعني الشمس والمطر عشان يغسله الاتنين ضروريين، محدش يفكر ديت ضد دي، لا ده هما الاتنين اساسيين ومطلوبين زي ما احنا مطلوب لنا الاتنين برضو. الشمس معروف اهميتها انها بتفعل فيتامين د في الجسم عشان يمتص الكالسيوم، وسبحان الله ما بيتفاعلش او ما بيتكونش في الجسم غير بأشعة الشمس. فيتامين د ده اللي وظيفته مهمة جدا في تكوين العظام. نيجي بقى كم مرة أحمي الحمام في الصيف؟ طبعا أنا حابس حمام أو مطيره. لما تقول لي أنا مطيره الحمام مفتوح بيخرج، أنا أحط له مية يستحمى ليه؟ طب ما هو يستحمى في أي حتة، ما هو بيخرج بيلقط في جميع الدنيا. طب ما تفرض ملقاش مية يستحمى، يعني ممكن ما يلقيش مية مناسبة إنه يعرف يقف فيها زي ما أنت شايفه كده واقف في الطشت، لأن المية في الطبق اللي أنت هتحطه أو في الطشت ما بتبقاش عالية، يعني بيعرف يقف فيها ما يغرقش. انت بتحط مية في الطبق تكون علو رجليه او واصلة لحد اطراف جناحه كده وهو واقف، مش ينزل يغطس فيها بجسمه، لا مية مثلا نص الطشت او اقل من النصف كمان، ورجليه تغطس واطراف جناحه كده وهو هيقوم بالباقي. لكن انت بره افرض ما لقاش هو المية، يعني ممكن يكون في منطقة فيها ترعة. انا ما اصلي شفت حمام بصراحة بيعوم على مش المية زي البط، انا ما اعرفش هو لو نزل الترعة هيغرق ولا هيعوم، بس انا ما اصلي شفت حمام بيستحمى في ترعة، هو بيبقى محتاج مية دريكة زي ما شفتم كده في الفيديو عشان ما يغرقش فيها. ممكن يلاقي المية ديت بره بس ملوثة، مية مجاري، مية مش نظيفة، وانت تضطره لكده، يعني هو مش لاقي خالص واضطر ينزل في مية مش نظيفة او مية نص نص، طبعا ده هيعود بالضرر عليه وعليك بالمرض وايه، يعني عافانا الله. فانت حتى لو كنت مطلق الحمام حط له برضه ميه يستحمى. انا اتعلمت المسألة ديت من عمي جزاه الله خيرا، هو طول حياته بيربي، هو السبب في اني احب التربية ديت. كان الحمام عنده دايما سايب، وكان بيحط له حلل كده فيها ميه، كان الحمام يحب يستحمى رغم ان هو طليق، بس الميه اللي بنحطها له نضيفة. وطبعا لو حابس فانت ضروري وحط تحتها 3 خطوط، ضروري تحط له يستحمى، سواء بقى في طبق، الاطباق البلاستيك متوفرة بأحجام كتير حسب العدد اللي عندك. هو لو طبق وسط انت عندك عدد اكبر شوية، هم عموما ما بيستحموش كلهم مرة واحدة، يعني هم دفعات زي ما شفتم كده في الفيديو، يخرج دفعة بتقعد دقيقة 2 خدت حميتها تخرج يخش مكانها،
بس طبعا لو العدد اكبر شوية بدك طبقين او طشت. تمام، علشان طبعا المجموعة الاخرانية كل مدى المية بتتوسخ، فالمجموعة الاخرانية ممكن يلاقوا المية مش نظيفة، إيه، ما يرضوش يستحموا، او يستحموا برضو بمية مش نظيفة، تبقى شيء مش كويس يعني. فانت كتر، حط طبقين على حسب العدد اللي عندك، او استعمل طشت، وبالتوفيق. حد يسألني انا حاطط مسقة في الطبق او في الطشت ده ليه؟ وظيفتها ايه المسقة؟ المسقة ديت يعني اعملها بمثابة عتبة. ليه؟ من خلال التجربة والملاحظة، الزغاليل اللي خارجة لسه بتتعلم الطيران، لسه بتعرفش تطير قوي، او لسه خارجة بتمشي بس يا دوبك، ما بتعرفش غير تنط من مكان لمكان، ما بتعرفش لسه تطير، بتحاول تقلد اهلها في انها تستحمى، فبتنط في المية، فتتقل ريش، يتقل بالمية وهي اصلا ضعيفة في الطيران او في النط، تيجي تخرج مش قادرة، حافة الطشط او الطبق عالية، متزحلق، يجي يخرج ما يقدرش، طبعا هيبرد هيبرد هيبرد، وممكن تفقده في الحالة ديت. فمسألة انك تحط طوبة او تحط مسقة فارغة زي ديت، هي فاضية، علشان هي اوطى شوية من الطشت، يعرف يقف عليها كحاجة ناشفة ويخرج. وصلت؟ بالمناسبة ديت برضو، يعني عشان ستات البيوت خصوصا ما يجودوش، مش عايزها حد يجيب زغاليل في الصفيحة مكسية مثلا او مسللة، او زغاليل حتى خرجت من الصفيحة، وتروح ست البيت تاخدها هي تحطها في المية تحماها شوية وتخرجها. لا بلاش، اوعى تعمل الكلام ده عشان ما يبردش، دي لسه اطفال صغيرين، ودي حاجة فطرة وسبحان الله. هيستحموا لما هيقدروا، لما هم بنفسهم هيقدروا في السن اللي هيقدروا فيه يقلدوا اهلهم، كده تبقى بداية الحمى بالنسبة لهم. غير كده ما تتدخلش، حاول ما تتدخلش عموما في حياة الحمام، لان التدخل بيفسد اكتر ما بيصلح، في ظنك انت ان هو بيصلح، لكن مع التجربة هتعرف ان سبحان الله ربنا مقدر كل شيء بقدر، والحمام فاهم هو بيعمل ايه. وربما احيانا يعني من النكت، احيانا بيبقى الحمام فاهم في امور نفسه او حياته اكتر منك. دي حصلت معايا وهنحكيها في حلقات في مناسبتها ان شاء الله. فما تتدخلش خالص، حاول ما تتدخلش على قد ما تقدر، ما تتدخلش، هتلاقي ان شاء الله النتاج اللي يبسطك. اوعى تفكر ان تدخلك في مصلحتك، لا. فما تحميش الزغاليل، هي اللي تتحمى بإرادتها لما تريد. آخر حاجة أحب أقولها في الفيديو ده، لو في حشرات في الحمام، الحشرات طبعا أنواع كتير، في ذبابة مشهورة جدا، ودي يعني عادة مش مضرة قوي، لأن هي أساسا برضه ما خدناها في كلية الزراعة، كانت اسمها ذبابة الحمام، كائن طفيلي رخم، طبعا كتر أي حاجة مضر، بس أنا بتكلم لو ما كترتش او مش عارف تتخلص منها فما تقلقش يعني قوي، بس هي طبعا يفضل انك تتخلص منها، لكن هي مش اضر من اللي جاي ده، اللي هو في حشرات تانية زي السوس او الامل، الفاش، حاجات كده صغيرة جدا ناعمة، شبه الامل اللي بيجي للانسان، والسوس الصغير الرفيع خالص بيلبق في الريش، ريش الجناح الطويل او الديل، تلاقي فيه كده سوسة خيطية صغيرة رفيعة، بتاكل فعلا في الريش، بتاكل يعني مع الوقت كده، وقت بسيط تلاقي الريش بيتبهدل، مؤذية جدا، بتمص الدم منه وبتضعف الحمام. دي حاجة. في تاني برضو بيجي سوس او امل خصوصا بيجي في منطقة الرقبة للحمام، ده طبعا بيعدل الحمام، بيتعدى من بعضه. يعني انا اذكر ما كانش عندي السوس ده او الفاش خالص قبل كده في العش على مدار سنين، واشتريت فرد كان فيه السوس ده بنسبة قليلة في ديله، او مش فاكر كان في ايه، المهم انا جايبه من صاحبه ربنا يهديه، كان فيه المسألة ديت بس مش على كتير، فقلت يعني هتروح في الحمى العادي، مش مشكلة يعني، الحمام الحمد لله نضيف. بعد فترة قريبة اسبوع اتنين لقيت الحمام بتاعي كله اغلبه وزغليله اتنقل ليها،
بقى تكاثر وانتشر وموجود في الحمام بتاعي وبقى مزعج. وفجأة بحثت وسألت حل المسألة دي. طبعا أفضل حل، إن طبعا بخاف على صحة الحمام جدا زي ما بنخاف على نفسنا وولادنا. لقيت إن إفريزين ده لسيون بشري هو أأمن حاجة. إفريزين ده آمن على الأطفال جدا، مشهور يعني. اللسيون ده بيقضي على الحشرات للأطفال، ويعني أمانه في إن لو قليل منه مثلا دخل في عين الطفل أو لا قدر الله برضه يجرحه، فيعني مش هيسممه ولا هيضره إن شاء الله، لأن هو آمن جدا زي ما قلت. فكذلك يعني ده يطمئن قلبك إنه هيبقى آمن للحمام. وعن تجربة الخبراء، في زيه مشهور برضو جدا الأكتوميثرين. أكتوميثرين موجود برضو في الصيدلية البشري، وفي حاجات غيرهم كتير، لكن أنا جربت أأمن حاجة وهو الإفريزين، والحقيقة كانت النتيجة مفرحة جدا. يعني قضى تماما على الحشرات اللي في الحمام عندي، انتهت بلا رجعة من مرتين بس. مرتين عملنا ايه؟ حطيت هنا مسألة غطا او غطيين على حسب المية اللي عندك في المية اللي هي بتاع الاستحمام ديت، والحمام اجى يستحمى وقلنا ما فيش منه ضرر، ما تقلقش. اجى يستحمى، ومرة تانية اللي بعدها ما اجى عليها الدور يستحمى تاني، حطيت مرة تأكيدية وانتهى الأمر الحمد لله رب العالمين. لكن ما تحطش بعد كده بقى ايه يعني عمال على بطالة، مش كل ما اجي احمي احط، لا، ما هي تكلفة وأدوية، واحنا ما بنحبش كده، أدوية عمال على بطال ما بنحبهاش. عندك حشرات حط، ما فيش ما تحطش، احنا اتفقنا ما نتدخلش عشان ما نفسدش. الإفريزين طبعا صورته شفتوه حضراتكم الكلام من شوية، علشان اللي عايز يشتريه. هو رخيص عموما، متقلقوش، رخيص خالص. اللهم صل وسلم على رسول الله. النهاردة الجمعة، ونكثر من الصلاة والسلام على سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام، عسى أن يفرج عنا ربنا ما نحن فيه ويغفر لنا. نسيت أقول لكم، في الصيف بنحمل حمام كم مرة في الأسبوع؟ بيستحمى كل 3 أيام مرة، يعني في الأسبوع مرتين، ممكن تخلوهم 3 مرات. بس انت لو زودت على كده عموما في الصيف، او يعني هو مش هيستحمى، لان هو خلاص زي الانسان كده. يعني لو انت حطيت له مثلا النهارده ميه الحمام يستحمى، وبعدين استحمى، حطيت له بكره، هتطلع تلاقي حتى لو سبت الميه طول اليوم هتلاقي الميه نضيفه زي ما هي، ما فيش فرد نط فيها. ليه؟ هو يقول لك انا استحميت امبارح مش عايز النهارده، بعده مش عايز برضه. هو يومين 3 كده وتلاقيه يعوز يتهبل بعد كده على الميه. في الشتاء مرة في الأسبوع. ولو الجو بارد جدا جدا بلاش، عشان ما يتضرش. هو طبعا حتى لو حطيت له ميه هيستحمى، ولكن بلاش في الموجة الساقعة جدا. ممكن تفوت أسبوع 2 بالكتير، لكن ما تطولش عن كده. حاول تستغل أقرب فرصة، يعني ساعة الظهر مثلا جو دفى أو درجة الحرارة اتحسنت سنة، حط له، لكن ما تطولش عن أسبوعين لأنه لازم يستحمى. أكتفي بهذا القدر. نسأل الله التوفيق والسداد والثواب، وتحت أمركم في أي سؤال في التعليقات، لا أبخل بما أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.